السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات. غادي نكملو إن شاء الله لي زيكزارسيس ديالنا ديال الفاكتوراسيون ولا كنقولو ليهم أيضا لي زوبيراسيون داشا أي دو فونت. عندنا ليكزارسيس 7. ليكزارسيس 7 كيقول فيه لونتربريز جيس ماروك a réalisé avec divers fournisseurs et clients les opérations suivantes. Le 1er janvier, achat de d'une machine industrielle, 100 000 dirhams, TVA, règlement par chèque. Le 3 janvier, le 8 janvier, le 10 janvier, le 14. عندنا بزاف ديال لي زوبيراسيون في الموا ديال جونفي. السؤال قالك enregistrer les opérations ci-dessous au journal de l'entreprise جيس ماروك. حتى هاد ليكزارسيس ما قالوش لينا نديرو لي زوبيراسيون الكونطابيليتي عند لو كليون وعند لي فورنيسور، قالوا لنا نديرو الكونطابيليتي غير عند لونتربريز جيس ماروك. عندنا أول أوبيراسيون أشا دون ماشين اندستريال 100 000 درهم TVA 20%، ريغلومون بار شيك. هاد ماشين اندستريال راه سي اون إيموبيليزاسيون، الكونط ديالها هو 2332 matériel et outillage. عندنا الكونط ومعها TVA 3455 TVA ديال لي زيموبيليزاسيون TVA récupérable sur immobilisation، وخلصناها بار شيك يعني بنك 51 بنك. هاد لوبيراسيون كانت في 1 جونفي. عندنا شريناها ب 100 000، التبية ديالها هي 20%، هي 20 000، والبنك غادي نخلصو 100 زائد 20,000 ديال التبية. هادي لوبيراسيون الأولى. لوبيراسيون الثانية عندنا achat de matière première à crédit au fournisseur سعيد brut 20 000 درهم، remise 10%، TVA 20%. شرينا عندنا achat de marchandise يعني achat de matière première يعني شارج فيها remise ديال 10% و TVA ديال 20%. نديرو هنايا brut عندنا 20 000. عندنا الرميز 10% هي 2000 درهم. النت كوميرسيال هو 20 000 ناقص 2000 هي 18000 درهم. TVA 20%، هاد 18000 مضروبة 0.20 هي 20%، 3600. إذا TTC هو 18000 زائد 3600 هي 21600. هاد لوبيراسيون كانت في 3 جونفي، يعني هنايا 3 جونفي. شنو عندنا؟ achat de matière première 6121 achat de matière première، و TVA دايما كتكون مع العشا، ولكن هادي سور لي شارج إيطا TVA récupérable sur charge. وشرينا هاد الماتيير بروميير أكريدي ها هي. إذا غادي نديرو فورنيسور 4411 فورنيسور. عندنا لاشا دو ماتيير بروميير 18000 حيت دارولنا واحد الرميز، التافية ديالها 3600. إذا الفورنيسور غادي يبقى يتسنى 21600. هداك المونطون تاع تاسي الآخر
لوبيراسيون الثالثة في لو 8 جونفي. لو 8 جونفي شنو عندنا في لو 8 جونفي؟ vente de produits finis au client brut règlement fin mois. يعني مغاديش أكريدي بعنا لواحد الكليون ولكن أكريدي، إذا مغاديش نديرو بنك، غادي نديرو كليون 3421 كليون مع vente de produits finis، بعنا ليه دي برودوي فيني، هاهي دي برودوي فيني، الكونت ديالهم هو 7132. vente de produits finis و لا فونت كتكون معاها TVA فاكتوري، هاكا TVA فاكتوري. عندنا شحال بعنا ليه؟ بعنا ليه 80000، هذا هو لور طاكس، مكاينش فيه الريميز ولا ليسكونط، يعني هنايا غنديرو 80000 و هنا غادي نديرو 20% TVA هي 16000 و هنايا توتال هو 96000. هادي هي لوبيراسيون. ندوزو لوبيراسيون الأخرى في لو 10 جونفي. لو 10 جونفي لو 10 جونفي عندنا vente de produits finis au client قابيل فاكتور دو فونت نيميرو بريت 60000، هادي فيها ريميز ديال 10%، يعني نسحو هاد لي زيليمون، عندنا بريت 60000 الريميز فيها 10% يعني 6000 درهم، النيت كوميرسيال هو 54000، نقصنا 6000 من 60000، التيفيا ديالها هي 54000 مضروبة في 0.2 هي 20%، إذا تي تي سي هو هذا زائد هذا 64800. فون دو مارشوند عندنا جوج ديال لي ريميز 10 و 5، حنا درنا واحد الغلط، إذا هنايا غادي نمحيو هاد لي زيليمون. هذا النيت كوميرسيال عندنا الريميز فيها 5%، إذا هذا نضرب 0.05 هي 5%. عندنا النيت كوميرسيال هو 54000 ناقص 2700 هي 51300. غنديرو التيفيا هي هاد 51300 مضروبة في 0.2 و تي تي سي هو لورد نيت كوميرسيال زائد تيفيا هي 61560. عندنا هنايا هاد لا فونت دو برودوي فيني أو كليون فاكتور بروت ريميز 10% و 5% تيفيا 20%. مقالوش لنا هنايا تخلصنا، إذا أكريدي نفس تقريبا نفس هاد لوبيراسيون. عندنا كليون عندنا هنا فونت TVA فاكتور إيطا TVA فاكتوري. هنا لو كليون غادي نبقاو نتسالو 61560 فونت دو برودوي فيني عندنا 51300 و TVA 10260. ندوزو لوبيراسيون الجاية ديال لو 14 جونفي. عندنا أشا دو ماتيريال انفورماتيك 3 ordinateurs et 2 imprimantes
au comptant par chèque numéro 807-024, brut 50 000, escompte 1%, TVA فيها 20%. عندنا البروت هو 50 000. نجيو هنا نحيدو هاد لي زيرو، عندنا 50 000 هو البروت. هادشي في لو 14 جونفي. عندنا البروت هو 50 000، ها هو لاسكونت عندنا 1%، اسكونت عندنا 1% هي هي 500. نت فينونسي هو 50,000 ناقص 500 هو 49,500. TVA 20% هي 9,900. إذا TTC هو 49,500 زائد 9,900 هي 59,400. هاد لاشا ماشي شارج. عندنا ماتيريال، شنو شرينا؟ ماتيريال انفورماتيك. إذا إيموبيليزاسيون هادي 2355. عندنا معاها TVA récupérable sur إيمو، هادي ماتيريال انفورماتيك، وهادي إيطا TVA récupérable sur إيمو. عندنا لا بنك خلصنا هادشي بار شيك، ها هي بار شيك بونكار. إذا لا بنك غادي تكريديتا 5141 بنك. نديرو هنا وعندنا واحد لاسكونت اوبتوني 7386. اسكونت اوبتوني، لاسكونت اوبتوني شحال فيه 500 درهم. حنا شحال غادي نخلصو؟ غادي نخلصو 59,400. TVA récupérable عندنا 9,900. والماتيريال انفورماتيك 50,000. ماشي 5,000. هذه هي لوبيراسيون ديال لو 14 جونفي. ندوزو لوبيراسيون الجاية ديال لو 18 جونفي. فونت دو برودوي فيني au comptant par chèque postal numéro facture numéro brut 15 000 remise escompte TVA. غندوزو عندنا البروت. هادشي ديال لو 18 جونفي. نديرو هنا لو 18 جونفي. عندنا البروت شحال فيه 15,000. ريميز 10% هي 1500. نت كوميرسيال هي 15,000 ناقص 1500 هي 13,500. عندنا لاسكونت فيه 1%، ها هو 1% ديال 13,500 هي 13,500 مضروبة في 0.01 هي 135. نت فينونسي هو 13,500 ناقص 135 هي 13,365. TVA 20% ديال 13,365 هي 2,673. إذا TTC هو 13,365 زائد 2,673
هو 16038. عندنا هاد لوبيراسيون فون دو برودوي، إذا لا بنك غادي تديبيتا. عندنا هنا بنك 5141 بنك، وعندنا اسكونت اكوردي 6386 اسكونت اكوردي ماشي اوبتونو، غادي يكون شارج. وعندنا فون دو برودوي فيني 7000 فون دو برودوي فيني. وعندنا TVA فاكتوري 44,55 إيتا TVA فاكتوري. إذا هنايا عندنا ليسكونت أكوردي فيه 135، لا بنك فيها 16038، هنا 13500، وهنايا 2673. بقى عندنا واحد لوبيراسيون ديال لو 20 جونفي. عندنا لوبيراسيون الأخرى ديال لو 20 جونفي، هاهي شنو فيها: أشا دو ماتيير بروميير بار شيك بانكير بروت 10000، ريميز 10%، رابي 5%، اسكونت 1%، TVA 20%. عندنا البروت فيه 10000 درهم، الريميز فيه 10% هي 1000، إذا تبقى 9000. الرابي عندنا 5%، إذا النت كوميرسيال 2 هو 9000 ناقص 450. الاسكونت كونت عندنا 1%، إذا النت فينونسي هو 8550 ناقص 85. عندنا هاد لوبيراسيون أشا دو ماتيير بروميير، إذا 6121 مع هاد TVA مع اسكونت أوردونو ولا بنك، حيت خلصنا. أشا دو ماتيير بروميير إذا TVA سيرشارج، وعندنا اسكونت أوردونو، وعندنا بنك. شحال شرينا ديال الماتيير لاسكونت شحال فيه؟ 85.5. لاشا هو النت كوميرسيال 8550. TVA مزال مدرناش TVA 20%، هذا نضرب في 20% هو 169. إذا TTC هو 169 زائد 8464. هنا درنا 2%، خصنا نديرو 20%. TVA هي 1692.90. إذا TTC اللي غنخلصو هو 10157.40. ليكزارسيس 7 ساليناه، كنتمنى تكونو فهمتوه مزيان. ندوزو ان شاء الله الفيديو الجاي نخدم معكم ليكزارسيس 8 اناف. هاد ليكزارسيس شويه طويل، داكشي علاش وليت كندير كل اكزارسيس في فيديو. نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش تابوناو في لاشين. دمتم في رعاية الله.